راح تكونوا كامل بألف خير. هذا الفيديو الثالث من لي كور تاع لا كونطابيليتي فينانسيير. في الفيديو اللي فات درنا فيه لا نوسيون ريسورس اي امبلوا، درنا دي زيكزامبل عليهم. هذا لو كور تاع اليوم هذاك درنا دي فلو، بعد درنا لا نوسيون ريسورس اي امبلوا، درك راح يجينا لونجسترومون دي فلو. لازم نسجلوا هذه التدفقات، لقاش المحاسبه الماليه راهي تهتم بتسجيل التدفقات ولا تسجيل لي زوبيراسيون اللي هي العمليات المحاسبيه. قبل ما نروحو الناس بون عندي ان بروبليم في لا كونيكسيون، ما بايش بيها ثقيله بزاف. مهم الناس اللي حابه تزرب وتفهم في ساعه وما تسمع، يعني اذا شافتني نطول عليها خاطر سيتي بريفو نعطل لكم بالجمعه وبالسبت، من لا غالب لا كونيكسيون دارتها بيا. لي فيديو هذو راهم كاينين تاع العام اللي فات، مي لا ميثود راهي ديفيرونت، ماهيش لا ميم ميثود. علاش العام اللي فات ما كانش عندي لا كاباسيتي اني نشرح بليكريتور. اوكي باغ كونطخ خصنا عندي لا كاباسيتي، سي بور سا راني نعاود في لي فيديو هذو باش تفهموا معايا اكثر. واللي شاف روحو يفهم لي فيديو الاخرين يقدر يروح ديريكتومون لي فيديو، راهم يروحوا لا بلاي ليست يوتيوب لون كونطابيليتي فينانسيير، يلقى كامل لي كور وينفونسي على روحو ويحل لي سيريتي ديال على روحو وكيما يحب. اوكي بلا ما نطولو خلينا نبداو في لونجسترومون دي فلو. تسجيل التدفقات، واش نحتاجو في تسجيل التدفقات؟ يا اخي حنا التدفقات كنا نخدمو هكا باش نخرجو نوع التدفق وبين شكون وشكون، بوين دو ديبار بوين داريفي، ومن بعد هضرنا على ريسورس اي امبلوا. مي لا كونطابيليتي واش تهتم اكثر؟ تهتم منا بلا فالور، يعني لا فالور تاع لو فلو. اوكي هذا لا فالور تاع لو فلو كيفاش راح نسجلوها؟ وين راح يتم تسجيلها؟ راح نسجلوها في حاجه سموها كونت، حساب. الحساب هو الاساسي. وش هو لو كونت؟ خاطرش كي نعرفوا وين نسجلوا لي فالور تاعنا اللي بعدها كامل يجيونا سهلين. اوكي لو كونت اي لوتي دو باز دو لا كونطابيليتي، سما هو اساس المحاسبه. راح نشرح لكم في بلاصه ما نهضر لكم هذا الهضره هذه كامل، من بعد تحبوا تقراوها على روحكم، خاطرش راني نخلي لكم ان شاء الله لو لين. نشرح لكم ديريكتومون لو كونت كيفاش يجي. لو كونت نورمالمون سي ان طابلو، اوكي مي نتوما راح نديرو في ان كونت سموه كي نبداو نقراو غادي نسميوه لو كونت تي. تسمى لو كونت راح يدي الحساب، راح يدي الشكل حرف تي. ها هو هذا اللي تشوفوه فيه قدامكم، هذا هو لو كونت. فيه في لو كوتي غوش تاعو راح يكون بلاصه سموه ديبي. الديبي شكون هو بالعربيه؟ هو المدين، الناس اللي قراو الكونطابيليتي بالعربيه. الكريدي هو الدائم. اوكي وكاينه في الوسط لو نيميرو دو كونت اللي هو حساب، رقم الحساب. انتيتولي هو اسم الحساب. راح تجيو تقولوا لي منين نجيبو هذا نيميرو دو كونت ولا انتيتولي؟ تجيبوه من هذاك اللي قالكم البروف شريوه، اللي اسمه المطويه اسمها لو اس اف. الاس اف هذا فيه جميع الحسابات اللي يمكن تلقاهم في مؤسسه. وعلاش تقولوا لي علاش نديروا هذه الحسابات اصلا؟ الحسابات هذو راح يبينوا لنا المؤسسه وين يدوروا دراهمها اكزاكت في واش من اليمون. باغ اكزومبل واحد يجي يقول لي لي زاشا الا ما نديرهمش في فرد كونت، ما نقدرش نديرهم في فرد كونت خاطرش ما حناش نشريو في نوع واحد. خاطرش راح نشريو مثلا السلع، اشا دي بيان، اشا سيرفيس، خدمات، راح نشريو ماتيير بروميير، ماده اوليه، راح نشريو دي برودوي فيني، راح نشريو دي زابروفيزيونمون انسي دو سويت. هذو كل لازم نحطوهم في حساب كل واحد منفرد عن الاخر. علاش؟ راح يكونوا قيم مختلفه، وباش المؤسسه تعرف وين تحط دراهمها اكثر. اسك راهي تحطهم في لاشا تاع المارشانديز، اسك راهي تحطهم في الماتيير بروميير، اسك راهي تحطهم في ليزيموبيليزاسيون اللي هما التثبيتات الى غير ذلك. لازم تعرف المؤسسه وين يتحط. بالنسبه لي كريونس باغ اكزومبل لازم نعرفوا شحال يسالنا الكلي، نسالو للكليون وشحال يسالنا الفورنيسور. فهمتوا؟
ainsi de suite. تسمى لي كونت هادو راح يبينونا لا فري سيتوياسيون تاع لونتربريز وين يروحوا دراهمها. مثلا شحال باعت لي فونت تاعها، كيما لي فونت عندهم حساب، الفورنيسور دو بيان اي سيرفيس عنده حساب، الكليون عنده حساب عند المؤسسه، ليطا عندها حسابات عند المؤسسه، سواء في كوتي سوبفونسيون ولا امبو اللي هما الضرائب الى غير ذلك. تسمى هاد الحسابات راح يفرزوا للمؤسسه الخدمه تاعها ولي فالور تاعهم يتحطوا في بلاصتهم سوا. اوكي، هنايا الحساب اخي قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت، قلت لكم لا ريسورس، الحساب الواحد فرد حساب يقدر يكون سوا امبلوا سوا ريسورس. نعطيو مثال هنايا على حساب نقولوا عليه نسميوه الحساب تاع الفورنيسور باغ اكزومبل. دقيقه نحيو هذه برك باش مايجيناش تخربيش. الحساب تاع الفورنيسور كي تروحوا للاسياف راح تلقاو شكون هما الفورنيسور اللي حنهضروا عليه هنا. حنهضروا الفورنيسور دي بيان اي سيرفيس، يعني مورد المخزونات والخدمات. عندنا رقم الحساب تاعو هو 401، نكتبوا لانتيتولي هو فورنيسور، انا راني نرمز له هكا برك، فورنيسور دي بيان اي سيرفيس، هذا هو لانتيتولي. اوكي، هذا لو كونت يقدر يكون في دي زوبيراسيون كوم ريسورس ويقدر يكون امبلوا. يا اخي قلنا باللي في الفيديو اللي فات قلت لكم اي بارتي تكون هي ريسورس، يعني الكونت اللي يكون هو ريسورس وين يتسجل القيمه الماليه لا فالور تاعو وين تتسجل نسجلوها في الكريدي. يا اخي وكي يكون الكونت هذا امبلوا وين نسجلوها في الدي بي. يا اخي يعني واضحه، ما من الناس هذو اللي يقراو بالعربيه تاع جيستيون اللي يقراو بالعربيه هيك قريتو المصدر يكون دائن والاستخدام يكون مدين. راني واضحه درك. نعطيكم مثال، مثلا شرينا من عند الفورنيسور بقيمه 10,000 دينار، شرينا من عند الفورنيسور وقلنا باللي شرينا من عنده اكريدي. فهمتوا؟ هنايا عندنا لوبيراسيون شي هي اشا، مي 10,000 دينار هذه كي شرينا من جات القيمه هذه وش اللي خلاها تظهر؟ هو الفورنيسور. خاطر حبينا نشري راح يقول لي الاخر يقول لي لاشا هو اللي على بالي لاشا، مي هذه القيمه هذه من بعد منين راح نخرجوها؟ سواء من لاكاس سواء من لا بنك. يا اخي تسمى عندها مصدر راح تخرج منه من بعد. وشبه هنايا شيناها اكريدي، هنايا لو فورنيسور تاعنا شكون هو؟ راهو مصدر، راهو ريسورس. تسمى القيمه الماليه هذه في حساب الفورنيسور وين تتسجل؟ في الحساب تاع الفورنيسور حنسجلوها في الكريدي لاختراك راهو ريسورس هنا. يا اخي بوي قالك لونتربريز خلصت كو 5,000 دينار باغ اكزومبل باغ بنك. كي تخلص 5,000 دينار لونتربريز خلص 5,000 دينار باغ شيك بانكار باغ اكزومبل. الفورنيسور في هذه الحاله واش حيكون امبلوا. علاش؟ لاختراكش لا ريسورس تاع 5,000 دينار هذه شكون هو؟ سوا لو شيك بانكار. دونك الفورنيسور راح يكون امبلوا. مادام الفورنيسور امبلوا في هذه الحاله كي نخلصوه وين حنسجلوا هذه القيمه الماليه؟ راح نسجلوها في الديبي 5,000 دينار. يعني واضحه نورمالمون. بوي واش يجي يقولك معليش تعطيني الرصيد تاع هذا الفورنيسور، تعطيني الرصيد تاع الكونت هذا ابري زافوار فيغ سي زوبيراسيون. بعد هاد لي زوبيراسيون معليش تعطيني الرصيد، نحب نعرف الرصيد تاعك. اسك الرصيد راهو دائن، اسك الرصيد راهو مدين، او ما كانش رصيد. اوكي، الرصيد وقتاش نقولوا على الرصيد انه دائن؟ كي يكون، اسمحوا لي دقيقه نوضح لكم اكثر خاطرش راح نزيدو نشوفوا هذه الحاله هذه بزاف، واحد نحبسوا على الارصده على واش باش نديروا لا بالانس ونديروا لو غران ليفر. نجيو الجهه هذه توتال تاع الكريدي شحال؟ توتال كريدي تكتبوها هنا. اوكي، توتال كريدي هو 10,000
دينار. توتال دي بي تاعنا شحال؟ توتال دي بي هو 5000 دينار. يا اخي كي تروحوا ديروا تقارنوا بين توتال دي بي و توتال كريدي راح تلقاو بلي توتال كريدي تاعنا هنا في هذا لوكا راهو كبير على توتال دي بي، تسمى الكريدي راهو كبير على الدي بي. هنا في هذه الحاله واش راح نسميو لو سولد تاعنا؟ الرصيد تاعنا راح يكون رصيد دائن، سولد كريديتور. وين راح نحطوه؟ راح نحطوه في الجهه اللي ناقصه، اللي هي جهه الدي بي، خاطرش هي الصغيره، هي اللي قل من الكريدي. دونك راح نكتبو في الجهه هذه، ديزولي كولا روج، سولد نكتبوها هكا، سولد كريديتور بشحال؟ لا ديفيرونس بيناتهم ب5000 دينار جزائري. في هذا لوكا واضحه، سما كي يكون لو توتال كريدي كبير على توتال دي بي راح يكون عندنا سولد كريديتور ونحطوه جهه الدي بي. شفاو عليها. نروحوا لكا واحد اخر، لو كان يجينا ديزولي، هنا يجينا لو دي بي باغ اكزومبل. هنا في هذه الحاله يعني خلصنا 10000 دينار باغ اكزومبل، ونسالولو خاطرش عطانا غير قيمه 5000 دينار جزائري وحنا كوموندينا عليه قيمه 10000 دينار. 5000 دينار جزائري. هنايا نجيو نروحو لي طوطو تاعنا نحسبوهم. توتال كريدي 5000، يا اخي توتال دي بي شحال؟ توتال دي بي تاعنا هو 10000 دينار. يا اخي كي نجيو نديرو لا ديفيرونس بيناتهم واش راح نلقاو في هذا لوكا؟ راح نلقاو باللي توتال دي بي كبير على توتال كريدي. يا اخي في هذه الحاله لو سولد تاعنا واش راح يكون؟ هو حيكون سولد مدين، بمعنى نكتبوه هنايا معناها باللي رانا نسالولو سولد ديبيتور بقيمة شحال؟ 5000، هي لا ديفيرونس بيناتهم. اوكي، سما هنا كيكون الكريدي توتال كريدي كبير على توتال دي بي عندنا سولد كريديتور، وكيكون عندنا توتال دي بي كبير على توتال كريدي حيكون عندنا سولد ديبيتور. شفاو عليها. وين نسجلو سولد ديبيتور؟ رانا نسجلوه في الكوتي تاع الكريدي في الجهه اللي ناقصه. لو سولد ديما يتسجل في الجهه اللي ناقصه ويدي اسم شكون؟ اسم اللي جا كبير، كيما هنا الدي بي هو كبير على الاخر دونك سي ان سولد ديبيتور. وهنايا كي عاد الكريدي هو اللي كبير على الدي بي دينا اسم سولد كريديتور وكتبناه جهه الدي بي. في لو كان اللي يكون ما كانش سولد واش معناها؟ يعني شرينا عليه بقيمه 10000 دينار وخلصناه قيمه 10000 دينار. شرينا عليه بقيمة 10000 دينار وخلصناه قيمة 10000 دينار. ما يسالنا ما نسالولو واش نقولولو؟ هذا سولد نول، سولد نول ولا ما كانش رصيد. اوكي، وراح نشوفوا ليكا بزاف وين راح يكون كاين دي سولد نول وراح يكونوا كاين دي سولد ديبيتور وراح يكونوا دي سولد كريديتور. وعلاه نهضر لكم على لي سولد خاطرش لي سولد هذو راح نحتاجوهم باش نديرو لا بالانس اللي هو ميزان المراجعه. اوكي، نروحوا هنايا هذو سي دي نوت برك باش شتو هذو اللي شرحتها لكم هنا كامل راهي هي اللي مكتوبه الفوق، ما نجح نقراها ونعاود نشرحها. والفيشي راني نخليه لكم في
في la boîte de description تقدروا télécharger PDF. هنايا la notion de créance et dette. واش هي la créance؟ هنايا الدين، هذه دات سي الدين. créance جو بونس اللي نسالوه مثل المستحق من الزبون. سما شحال نسالو للزبون نورمالمون، ماشي هي واش نسالو للزبون ماشي نورمالمون، مي الترجمه تاعها اكزاكت بالعربيه اللي مع حق ما حوستش عليها. ما علينا. La créance et le décalage. peut-être de la créance qui contient un décalage dans le temps entre la réalisation d'un flux physique et son encaissement. يعني بعنا له نبيعو نديرو vente. le client l'opération نديروها هي نبيعو له la vente. بعنا له مثلا دا la marchandise دا لا مارشانديز مي مازال ما خلصناش، يعني راهو كريدي بيني وبينه مازال ما خلصناش على الحساب. باش تكون هذا الديلي بين دا المارشانديز والكريدي اللي نسالهولو يقولوا لها كريانس، سمح مخلصها. لا دات هي كي نكون بين لونتربريز والفورنيسور، سما entre la réalisation d'un flux physique et son décaissement. l'encaissement يعني دراهم يدخلوا، décaissement يعني دراهم حنخرجوهم وين حنخلصوا بهم الفورنيسور. لا دات راح تكون entre l'entreprise et le fournisseur. اوكي نشريو لو بيان يبيع لنا achat opération d'achat bien sûr راح نشري من عند le fournisseur. نشريو par exemple la matière première نقولوا و نديوها كريدي. لو طون بين ديت هاد لا مارشانديز والكريدي اللي لازم نخلصو يعني لي شيونس هذاك لو طون نسميوها اون دات. كي خلصنا ما نسالولو ما يساللنا كي نخلصوه اوكي ما تعودش اسمها دات. وكي خلصنا الكليون ما تعودش اسمها كريونس، يعود عنده انكاسمون اي ديكاسمون. نروحو لهذا لي زيكزامبل. لا غومارك اللي فوق دوك نشرحها لكم مع الوقت. قال لك l'entreprise vend des marchandises à 50 000 dinars le 5 janvier 2019. هنايا راح نقول لكم روحوا ديروا لي لو فلو هو عندنا دو بارتي l'entreprise لما بعنا لو كليون، دونك عندنا دو بارتي. l'entreprise بعت لو كليون واش بعت له اون مارشانديز بشحال ب 50,000 دينار. فلو ريال اكسترن. هنا قلت لكم بلي لونتربريز عندها بزاف لي كونط. هنايا كيما في لوبيراسيون هذه عندنا دو كونط اللي هو فونت دو مارشانديز وعندنا لو كونط كليون. مي انا حنسجل غير في لو كونط كليون، مازال ما نديرش فونت دو مارشانديز لاخاطش هذا يسموه برينسيپ دو لا بارتي دوبل اللي هو القيد المزدوج، واللي حنديرو في فيديو صغير هكا تاع 5 دقائق نشرح لكم فيه القيد المزدوج واش هو، باش من بعد نديرو لي زيكزارسيس. عندنا لو كونت كليون منين جبناه من لو اس اي اف. النيميرو تاعو سي لو 411، l'intitulé سي كليون. اوكي هنايا لو كليون شكون هو لو بوين دو لا ريسورس؟ سي كوا؟ سي لا فونت دو مارشانديز يا اخي دابري لو كور اللي درناه من قبل. لا ريسورس سي لا فونت دو مارشانديز. لا ريسورس تاع هادي 50,000 دينار. منين راح تجينا هاد كي بعناها القيمه هذه؟ منين راح تجينا؟ من راح نديروها نجيبوها من عند لومبلوا اللي هو لو كليون. راني بعتها باش ندخل دراهم من عند لو كليون. سما المصدر تاع هذا القيمه هو بيع السلعه والاستخدام لمن الشخص هذا اللي هو لو كليون. بما انه لو كليون راهو امبلوا، سما القيمه الماليه 50,000 دينار هذه وين راح نسجلوها؟
خي قلت لكم نسجلوها في الكوتي تاع ديبي. اي فوالا مسجلها في الكوتي ديبي. ما تنساوش تكتبوا لا دات تاع لوبيراسيون. سي نيسيسير لا دات تاع لوبيراسيون سورتو كي نجيو لو غران ليفر، الدفتر الاستاذ ولا الدفتر الكبير. هنايا في لو كونت ما عندناش كريدي، ما عندناش حاجه في الكريدي. كيما راكم تلاحظوا التوتال تاع الديبي تاعنا سي 50,000 دينار يا اخي. توتال كريدي سي زيرو. هنا واش عندنا؟ توتال ديبي راهو كبير على توتال كريدي يا اخي. سما لو سولد واش راح يكون عندنا ان سولد ديبيتور. وين نسجلو في الجهه اللي ناقصه اللي هو الكريدي. سولد ديبيتور دو 50,000 دينار. معناها واش معناها هذه سولد ديبيتور؟ معناها رانا نسهلو للكليون. شفاو عليها كي يكون عندك ان سولد ديبيتور في الكليون، نهضر على الكليون. سولد ديبيتور معناه راك يتسالو المؤسسه راه يتسالو قيمه 50,000 دينار جزائري. اسك سي كلار؟ رانا كلار في هاد لوبيراسيون. نروحو نشوفو لا دوزيام اوبيراسيون واش قالوا لنا فيها. قال لك l'entreprise achète des matières premières de 10,000 dinars le 20 mars 2019. achat opération d'achat. من عند من نحشيو matières premières نحشيوهم من عند الفورنيسور des biens et services يا اخي. عندنا دو بارتي في هذا لو فلو تاعنا، عندنا l'entreprise et le fournisseur يا اخي. هنايا شرينا اكريدي، ما خلصناش، ما هضروناش على الخلاص، دونك سي اكريدي. كي نشريو اكريدي ديزولي السهم من هنا داكش اشا. شكون هو لا ريسورس تاع هاد لاشا؟ راح تقولوا لي لا كاس. وي راني معاكم، مي ما خلصناهش. دونك لا ريسورس سي لو فورنيسور. لا ريسورس تاع لاشا سي لو فورنيسور. لومبلوا سي لاشا دو ماتيير بروميير. هذا هو لومبلوا. رجعوا لي ما فهمتش، رجع لو كور تاع امبلوا ريسورس يا اخي. مادام لو فورنيسور سي اون ريسورس، وراح نسجلوا القيمه الماليه اللي عطاوها لنا اللي هي 10,000 دينار، راح نسجلوها في الكوتي كريدي يا اخي. نروحو نديرو لو كونت تاعنا تاع الفورنيسور سي 401 ماشي 401 سي لو 401. راكم تلقاوه كوريجي ان شاء الله في من بعد. نسجلوا القيمه الماليه تاعنا في الكريدي. نختاركش لو كونت فورنيسور في هذه لوبيراسيون راهو ريسورس 10,000 دينار 20,000 3 انسي دو سويت. هنا التوتال كريدي تاعنا شحال؟ 10,000 دينار يا اخي. توتال دي بي شحال؟ زيرو. كيما راكم تشوفوا بلي التوتال كريدي راهو كبير على التوتال دي بي. دونك لو سولد تاعنا واش حيكون؟ سي ان سولد كريديتور، ونسجلوه في البلاصه الناقصه اللي هي لو سولد اللي هي جهه الدي بي اللي هو الدي بي. دونك سولد دي بي كريديتور دو 10,000 دينار. واش معناها لو كونت فورنيسور كيكون دي بي السولد تاعو كريديتور؟ معناها راهو يسالنا الدراهم، راهو يسالنا دراهم. معناها عندنا اون دات. و pour le client عندنا اون créance كيكون لو سولد ديبيتور. اوكي كيكون سولد كريديتور في الكونت تاع الفورنيسور. نهضر على الفورنيسور والكليون هنا. كيكون السولد كريديتور في لو كونت فورنيسور، معناها رانا عندنا دات لو فورنيسور راه يسالنا دراهم. وكيكون عندنا ديزولي الحمد لله. وكيكون عندنا ديزولي كيكون عندنا لو سولد ديبيتور في الكونت كليون راهي كريونس. شفاو عليها هذه اسك رانا كلار. درك نروحو للتروازيام اوبيراسيون. لا تروازيام اوبيراسيون قالك بلي لو كليون هيخلص لونتربريز.
le client paye les 50 000 dinars le 14 avril 2019. يعني الكليون حيخلصنا في les 50 000 دينار تاعنا. هنايا حندير لكم ان اوتر كونت اللي هو كونت كليون بعد، مي في ليزيكزارسيس الجايين ان شاء الله كامل لي زوبيراسيون ان شاء الله فيها 100 نخطره وحنا نتعاملوا مع الكليون تسجلوهم في فرد كونت، ودوك تشوفوا كيفاش. سمعنا دو بارتي. لو كليون حيخلص لونتربريز شحال 50 000 دينار. لو كونت كليون في هذا لوكا الكليون راح يخلص المؤسسه، دونك لو كليون في هذا لوكا هو لا ريسورس تاع لارجون. شكون راح يخلص؟ باغ اكزومبل نقولوا لاكاس، سمح يدخلوا في لاكاس، يعني كي يقول لك خلاص اون اسباس ولا باغ شيك بانكير. باغ شيك بانكير يعني حيدخلوا لنا لا بنك ولا نريتيريوهم كوم اون اسباس انسي دو سويت، هذه ما يهمناش. المهم لومبلوا في هذا لو كا سي لاكاس، ما هاد الدراهم حيجيونا من الكليون حيدخلوا لنا لاكاس. دونك لو كليون في هذه الحاله هذه لعب دور غوسورس، مادام لعب دور غوسورس وين حتسجل القيمه الماليه؟ حتسجل في لو كريدي. دونك 50 000 دينار هنا ما تنساوش لا دات تسجلوها. لو كونت كليون توتال كريدي شحال 50 000 دينار، توتال دي بي زيرو. نلقاو نلاحظوا باللي توتال كريدي راهو كبير على توتال دي بي، دونك سي ان سولد دو كوا سولد كريديتور، وها هو مسجل هنا سولد كريديتور 50 000 دينار. هذو راهم كو دي زيكزامبل. سولد كريديتور معناها رصيد دائم، سي بور سا سجلناه في جهة الدي بي. La dernière opération قالك بلي l'entreprise paye le fournisseur في 10 000 دينار تاعو. يا اخي كي تكون l'entreprise اللي حتخلص soit par caisse soit par chèque bancaire. لا كاس واش راح تكون؟ هي لا غوسورس. هاد الدراهم 10 000 دينار راح يخرجوا من لا غوسورس ولا حيتم استخدامهم باش نخلصوا الدين تاعنا. لا دات اللي هي لا دات فورنيسور، بلي لو فورنيسور راه يسالنا دراهم. دونك في هذا الكا لو فورنيسور واش راح يكون؟ هو لومبلوا. لاخاطش انا قلت لكم 10 000 دينار هذه راح تخرج من لاكاس اللي هي لا غوسورس باش تدير باش تستخدم في تسديد الدين، يتم استخدامها في تسديد الدين اللي هو لومبلوا. دونك مادام هو امبلوا القيمه الماليه هذه وين راح تتسجل؟ راح تتسجل في الدي بي في الكونت تاعو، كونت فورنيسور. فوالا 10 000 دينار في الكونت تاعو جهة لو دي بي. ما تنساوش لا دات هنا. توتال دي بي سي 10 000 دينار، توتال كريدي سي زيرو. كيما راكم تلاحظوا بلي توتال دي بي كبير على توتال كريدي، معناها ان سولد ديبيتور. وين راح نسجلوه هنايا. وش هو لو سولد؟ معناها لا ديفيرونس اونتر لي دو بارتي. هنا كي درنا لا ديفيرونس زعما نقصوا 10 000 من زيرو تعطينا 10 000. دونك لو كونت تاعنا راهو ديبيتور بقيمه 10 000 دينار. اسك سي كلار؟ هنايا حنحبسوا في هذا لو كور هنايا في هذا لا بارتي. المره الجايه حنقراو نهضروا على لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل اللي هو مبدا القيد المزدوج. سما لي قارين جيستيان راهم عارفينه ديجا، وربي ان شاء الله راح تفهموه اكثر معايا. فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا لهذا لو بوين. مازال نزيدو نديرو لي زيكزارسيس، مازال تزيدو تفهموا. وما تنساوش تحلوا لي سيري تي دي تاعكم، وما تنساوش تبارطاجيو لي سيري تي دي مع في لو جروب مع بعضاكم، يعني اللي يقراو في دي زيكول ديفيرونت. ما تنساوش هاد الهضره. اي فوالا نتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. باي.